دجلة نور أو فاكهة النور سميت بهذا الاسم لأن حبة التمر تبدو ذهبية ومضيئة في منتصفها عند تعرضها لضوء الشمس فترى النواة والنور. معكم علوي محمد لمين، بلدية الدوسن. أنا متواجد في منطقة بروث، هنا في جني التمور. تعد دجلة نور الجزائرية من أفضل وأجود التمور بالعالم، تزرع في واحات الجنوب الجزائري، أين تنمو في بيئات مثالية بجنوب الجزائر، خاصة بسكرة أولاد جلال. يعني وش نقول لكم، عام السنة يعني الرزق ربي يبارك، خيرات ربي، أما حوايج أخرى ربي يجيب. جات الغلاء من كلش، من الماتريال اللي نخدموا به. مثال هذا كان بسوم كان ب 60,000، دوكا ب 400,000. هذه كانت ب 150,000، هاي ب 550 ب 600. المقص كيف ذيك. المهم كلش غلا. اما تمر كما نقولوا لا سوام. نطالب من رئيس الجمهوريه فتح التصدير. انا واحد الناس عندي ريجستر استيراد والتصدير، بصح شغل حاطين هكذاك. عندنا وثائق تاعنا دوك رانا كل مطيش هكذاك في الدار، ما انا نقضوا بها في حتى قضيه. كل خير والله، كاين كل خير. هذه تجيب لنا السيارات، تجيب لنا البقري، تجيب لنا الغنم، تجيب لنا الدنيا كلها. هذه اللي حتفكنا من الغلبه. يا عمي تبونا غزرنا من جهه ربي برك، غزر رزقنا وراه يروح. خلاص ندوه للسوق ما كان نقول لك وراك رايح. هاي ربي يبارك. هاي دقلة نور بعد، دقلة نور بعد. هذه هي النور بعد شخصيا بعد. في قلب واحات الجزائر وبالتحديد ولاية ولاد جلال بلدية الدوسن تشهد انطلاق موسم جني التمور. عندنا دقلة نور، عندنا مش دقلة، عندنا كما نقولوا ملك التمور، كما نقولوا الغرس. هذا واش كاين. هذه كاينه بكميات يعني كما نقولوا كل وكل. بصح هاي محطوطه وخلاص. راه من القطع راه يروح للكراج، ومن الكراج يتخدم، ومن يتخدم الزعاو تروح به للسوق، ومن السوق هذا كان تباع وكان ما تباعش هاو يدير الروتور. هاك ما تعيط تروح للمعزات، يروح والله النعجات وصلاه النبي. هذه هي عام السنه يقول هك. هاك التراما في السوق ذاك ما كان من رايسون فيها. غرف التبريد يكون معبيه، والوكال ربي يجيب. يعد موسم جني التمور محطة يمر عليها الفلاح عبر العديد من المراحل لتستعد النخيل لقطف ثمارها بعد موسم طويل من العناية والصبر للوصول إلى تمور ذات جودة عالية ورفيعة. السلعة ما شاء الله. هذه السلعة تاع بلد الدوسن، هذه تعتمد ما شاء الله. لما طاح درجة هذه وكاين عوامل أكيد. هذه السلعة كاش سوق. نفس ما كانش السلعه ما كانش. قال لك عم العدلاني السلعه هذه راه كاينه هنا والله في الجنه قد وها السوق ما عطاناش. عمي تبون افتح لنا البيبان رحمه المنزل، ربي يفتح لك بيبان الخير ان شاء الله. افتح لنا نبعثوا لهم الرزق هذا نبيعوا لهم. يفتح لنا. انا راح نجيبوا الدقله من اثنان، ربي ان شاء الله كل خير. يعني هذه الدقله تاع بسكره بلديه الدوسن، مرحبا بكم. العذهب بصح الله قالب الدنيا كل مفرميه كعت مفرميه تغزر فيها ارض. تحيه الدقله، تحيه الدقله. خوينا السلعه الله يبارك، والعام الله يبارك، والدعوه كل زاهيه، خاصتنا الطريق برك. نطلبوا من عمي تبون يفتح لنا تاقه مش باب، تاقه باقي نخرجوا منها سلعتنا برك. نستناو في الرد تاعك عمي تبون. لا المشكل تاعنا خير هاك تشوف فيه خير، والعاهل صابتنا من عند ربي مرحبا به. انما المشكل تاعنا احنا التسويق. طالب من رئيس الجمهوريه يدير لنا حل. ما عندي ما ندير لك. عندنا ترسيتي ماش لاحقين بنخلصوا. ونشكركم، وان شاء الله نقولوا احنا ماذا بينا يدير لنا طلع الوزير. احنا راقين نسمعوا يقول لك جا الوزير، احنا ما شفناش، راه ماش نشوفوا فيه. راه الفلاح راه الوزير هذا مش نشوف فيه خلاص، راه يجي من هي لهي. احنا اصلا مش نسمعوا يقول لك في النشره يقول لك جا الوزير. هذا واش نطلبوا من رئيس الجمهوريه، نطلبوا منه ان شاء الله يفتح لنا. هاي دقله نور الحمد لله. هاي
هذه نجي نشري بها قاش مخلوق طيوطه ونشري بها الدنيا كل بالصحه. عام السنه هاك تشوف كيفاه. وبفضل حجمها الكبير وقوامها الطري ونكهتها اللذيذة أصبحت تجري من أكثر الأصناف طلبا في الأسواق العالمية.